فإذا أيها الناس، على المسلم أن يتذكر وأن يتدبر وأن يعتبر وأن لا يجعل الأمر على غيره. إن سمع ذكر الموت كأن ذكر الموت لغيره، إن خوف بلقاء الله كأن الذي سيلقى الله غيره، إن خوف بالحساب كأن الذي سيحاسب غيره. هل استشعرنا أيها الناس أننا فعلا سنموت؟ سيأتينا الموت، سينقضي عمرنا، سينتهي أجلنا، سنقف بين يدي ربنا، سيحاسبنا الله عز وجل على أعمالنا، سنقف بين يديه سبحانه وتعالى. هل استشعرنا ذلك أم أننا فقط نستشعر ذلك في غيرنا؟ واجعل غيرك عبرة لك. ها أنت ترى كثيرا من الناس ممن كنت تعرفهم كانوا معك في العام الماضي وفي السنة الماضية في مثل هذه الأيام. أناس كثير كانوا معنا، صاموا معنا، يصلون معنا، نراهم في أسواقنا، نراهم في مجتمعاتنا، نراهم يمشون على الأرض. أين ذهبوا؟ ماتوا، أتاهم الأجل، صاروا تحت الأرض، تحت التراب. هؤلاء الذين رأيتهم وافتقدتهم وفارقوا الحياة، أنت على نفس الخط. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، يوما على آلة حدباء محمول. وما يدرينا أيها الناس أن يأتي رمضان ولا ندرك رمضان. من يضمن لنا أن ندرك رمضان؟ فكم من إنسان مات وهو فرح مسرور بليلة العيد، مات قبل العيد. وكم من إنسان تزوج وهو فرح مسرور، أي عقد أن يلقى من كان يحدث نفسه بها وجاءه الموت قبل أن تصل إليه ويصل إليها. وكم أماني وكم أحوال كثيرة في صدور الناس وفي تفكير الناس لا يصلونها، يحول بينهم وبينها الموت وحيل بينهم وبين ما يشتهون، كما فعل بأشياعهم من قبل. فطول الأمل حتى في التوبة، سأتوب في رمضان، سأصلي في رمضان، سأقرأ القرآن في رمضان، هذه أماني. تب من الآن قبل أن يأتي رمضان، لعلك ما تدرك رمضان، ربما تموت في الليل قبل أن يأتي نهار رمضان. فاعتبر أيها الإنسان، ولنبعد عن قلوبنا غشاء الغفلة. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.